recrutement interne تخرجوا منها جوج ديال لي فلاش وتكتبوا فيها promotion et mutation. يعني فلاش الاولى promotion فلاش الثانيه mutation. الله يحفظك عبد العالي. دونك نقرا معكم هاد اللعيبه هادي هذا باش نرجعوا لهاديك البروموسيون ميطاسيون علاش كتبناهم اصلا. وكما عارفين معايا ديما كنجيكم من الاخر مابقاوش ندوروا على الحاجه. دونك دون لو recrutement interne qu'est-ce qu'on a. Le recrutement interne privilégie la mobilité interne. دابا غتمشيو غترجعوا لهذاك لي دو فلاش اللي درتو كتبتو سميتو بروموسيون وكتبتو ميوتاسيون غتجمعوهم باكولاد وغتسميوهم موبيليتي انترن. دابا دوك لي دو شنو كيتسموا موبيليتي انترن اللي فاش داخله هاد الموبيليتي انترن داخله في الريكروتمون انترن. دونك ريكروتمون انترن خرجتو من جوج ديال لي فلاش بروموسيون فلاش الثانيه ميوتاسيون جمعتو دابا قدامهم باكولاد بلامه وسميتوهم بجوج موبيليتي انترن. دونك موبيليتي انترن يعني واحد يقدر انه يبدل لو بوست ديالو. جمعنا دابا هادوك لي دو تو انيكال مزيان مرتاحين. دابا تبقى خاصنا واحد لابارتي اللي هي باينه واضحه هو اجي نشدو هاد لي كونيسونس كاملين اللي خديناهم دابا ونحاولوا ان نديفلوبيو الافكار ديالنا اكثر. دونك دابا عرفنا ان الريكروتمون انترن شنو فيه. دونك نكمل. قلنا il consiste nommer au poste vacant une personne qui travaille déjà au sein de l'entreprise. يعني نقدروا نشدو شي واحد ديجا خدام عندنا في l'entreprise وحنايا نزيد كما كنقولوا ندخلوه معنا اكثر في l'entreprise. كيفاش؟ اترافير كوا بعدا اترافير هذيك لا بروموسيون بيان لا ميوتاسيون. دابا سمعوا معايا عندنا بوست خاوي في l'entreprise ياك تتخيلوا معايا هاد لي شوز هادو. عندنا بوست خاوي عندنا مثلا عبد العالي ديجا خدام معانا. عبد العالي مثلا ندو مثلا في الكا ديال ايكول مثلا في الليسي ديالكم في الليسي ديالك نتايا ديجا كاين داخل في هذاك ليطابليسمون وانتي مثلا حارس عام. سمح لي عبد العالي جيت كحارس عام ديما ندير لك. دونك هذيك الحارس العام تقدر العام الجاي شنو تلقاه؟ تقدر تلقاه بروف. عندنا في لا هيرارشي ديال لي زيكول وبيان ديال لي ليسي الحارس العام فحالو بحال بروف عندهم لو ميم صالير لي ميم كونديسيون كلشي فحال فحال. دونك حارس عام ولا سميتو ولا بروف يقدر يولي حارس عام. هنا طرات واحد لا موبيليتي انترن. دابا مثلا واحد كان بروف وحنا عندنا خاصص في الاداره نقدروا نشدو داك البروف ونخدموه في الاداره. ولا عندنا واحد في الاداره وعندنا خاصنا استاذ غادي نشدو هذاك اللي خدام في هذاك السيرفيون جينيرال داك الحارس العام نحطوه يولي بروف. سكيف فيه هنايا هاد لا موبيليتي اللي وقعت واحد لا موبيليتي انترن. وبالضبط اش غادي غنسميوها ميوتاسيون. شنو هي لا ميوتاسيون؟ سي ان شونجمون دو بوست مي افيك ان ميم نيفو دو سالير. شنو بقى عندهم؟ ميم نيفو دو سالير. يعني تشونجا كما كنقولوا واحد داز من البوست للبوست كان حارس عام ولا بروف حارس عام. هنايا هاد لو شونجمون دو بوست اللي وقع اشنو خليه يكون؟ خلى ان تكون عندنا ديك لا موبيليتي انترن غير هي بالضبط شنو وقع فيها تشونجا لو بوست ولكن بقى عندو لو ميم نيفو دو سالير. هادي اش كتسمى ميوتاسيون. دابا نجي ندويو على البروموسيون. يقدر مثلا عبد العالي دابا عبد العالي غنطلعوه في الكراد. دونك عبد العالي ولا كان عندنا مثلا هو بروف ولا كان خدام حارس عام ولا خاصنا مدير. حنايا خاصنا واحد ديريكتور تاع ديك الليسي هو اللي غادي يجيري الليسي كامل. دونك اش نقدروا نديروا لعبد العالي نرجعوه هو الديريكتور. دونك الا ولا هو الديريكتور ولا هو المدير هنا مع الدماغ اش غادي يطرى ليه؟ طرات لي واحد الموبيليتي انترن. يعني خدينا واحد من لي صالاري ديالنا رديناه مدير اللي هو عبد العالي. دونك ملي ولا هو مدير شنو درنا ليه هنا؟ بروموسيون. دونك سي كوا لا بروموسيون؟ changement de poste بحال mutation غير هو شنو عندنا avec un niveau de salaire élevé. دونك اش غيطرا الصالير ديالو غادي يطلع. دونك la mutation changement de poste avec un même niveau de salaire ou la promotion changement de poste avec augmentation de salaire. نعاود قلنا mutation قلنا changement de poste avec un même niveau de salaire ou la promotion
changement de poste avec augmentation de salaire. هذا هو الفرق ما بين الميوتاسيون والبروموسيون. وعقلوا عليهم مزيان، هاد لي دو تيرم فين كاينين في الريكروتمون انترن. الا جمعناهم بجوج ديك البروموسيون ميوتاسيون اش نقدروا نسميوهم؟ نقدروا نسميوهم موبيليتي انترن. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد قلنا lorsqu'il est possible cette méthode est souvent préférée par les GRH en raison des avantages certains qu'elle comporte. يعني حنا اللي درنا هاد لو شونجمون دو بوست اللي هو انترن، يعني هاد الريكروتمون انترن وهاد الموبيليتي انترن، غادي نستافدوا بزاف ديال الحوايج. بحالاش غاد لي زافونتاج غادي يكونوا عندنا غنستافدوا منهم. لو ريكروتمون انترن est d'un faible coût d'exécution. يعني الا حولنا مثلا شدينا باغ اكزومبل المروه وهزينا من البوست حطينا في بوست واحد اخر، دونك راه ما غاديش ما طلبش لينا واحد الثمن اللي طالع، ولا غتقول لنا لا خاصني ان سالير دو بلوس اللي يزيد بزاف، ولا غادي نحولوا غير بوست وحده، ما غادي نخسروا على لا فورماسيون. فهمتي؟ غيكون داك الشيء فاسيل، يعني ليكو ما غيكونش عندنا بزاف ليكو ديال الريكروتمون. من بعد عندنا دوزيام افونتاج نقدروا اننا نستافدوا منه. قبل ما ندوز بعدا كاين شي تدخلات سمين قلت لنا، ولكن ريكروتمون كاين سوز افيكتيف، ياك يعني خاص نزيدوا لي زومبلوا ماشي نبدلوا ليهم لي بوست ديالهم. ولكن هنا عندنا واحد من لي مود ديال الريكروتمون، نقدروا هذاك الشخص اللي حولناه من البوست لبوست راه واخا ولا هو مدير، بلاتي باش عبد العالي ما يثقش في راسو، راه واخا ولا مدير، غادي نزيدوا مثلا ديك خدمه جديده. يقدر مثلا با اكسبسيون اللي دوينا دابا كندوي في الاكسبسيون ياسمين، يقدر مثلا غادي يولي مدير ولكن في نفس الوقت حاضر الحراسه العامه، يعني كيقيد الغياب وكيدير هذاك الشيء كامل، غنخرجوه منه، ما نزيدو الصالي غير هكاك، يعني يولي يدير هاد الخدمه وهاد الخدمه هادي. وبزاف ديال لي ليسي وفي لي كوليج بالضبط كيكونوا هاد الحويجات هاد. دوز دوزيام شوز اللي غادي نستافدو منها، le recrutement, ou bien la personne recrutée, de cette façon connaît l'entreprise et opérationnelle beaucoup plus rapidement. يعني déjà avec la personne qui يكون حافظ هذاك l'entreprise، عارف les opérations خاص يدير وكي تيكون واجد ديك الساعة. وي سعاد غير كتب انا نقراهم من بعد. قلنا y compris s'il s'agit d'un stagiaire, intérimaire ou consultant externe. دونك يقدر مثلا يكون عندنا واحد ستاجير، مثلا ياسمين هي ستاجير في واحد لونتربريز، دونك اش يقدروا يديروا؟ يقدروا يشدوها ويديروا لها واحد الكونطرا، يعني كتسمى كونطرا دوري ديتيرميني ولا كونطرا دوري انديتيرميني، سو يديروا لك سي دي اي ولا سي دي دي. دونك الا داروا لك سي دي اي يعني كنقولوا بحال راه السموك، يعني كونطرا دوري انديتيرميني، و سي دي دي يعني غيديروا معاك واحد الكونطرا ديال 6 موا ولا فهمتي 3 موا على حسب داك الكونطرا شنو يكون، فما تبقاش ستاجير تولي خدامه معاهم. دونك انت ستاجير راه محسوب على لونتربريز، دونك داك تي داخل في الريكروتمون انترن. قلنا مثلا انتريمير، دونك لي زانتيريمير هما شكون هما واحد لي سالاري اللي كيكون عندنا في لونتربريز اللي داخلين لونتربريز يخدموا ولكن داخلين باغ انترميديير، دونك يتسماو هذوك لي بيرو دو ريكروتمون، داخلين اترافير ان بيرو دو ريكروتمون. مثلا نبقاو مع الكا ديال ياسمين، مثلا ياسمين جات شدينا غادي نخدموها في واحد لونتربريز، هي قبل ماشي جات حطات السي في ديالها نيشان عندنا، لا مشات حطات السي في ديالها في واحد لو بيرو دو ريكروتمون، هذاك اللي كيتسماو لي بيرو دانتيريم. وهذوك البيرو دانتيريم اللي حطات عندهم ياسمين هذاك السي في، هذاك السي في عاد غادي يوصلني انا كانتربريز. دونك ملي يوصلني انا كانتربريز اش غادي يولي؟ غتولي هي داخله لونتربريز اترافير كي؟ اترافير دوك البيرو دانتيريم. دونك هي اش غادي نسميوها انتريمير. دونك اش غتسمى هي انتريمير، هي داخله باغ انتريم، يعني داخله باغ انترميديير، يعني واحد لو بيرو هو اللي كان الوسيط ما بينها هي وما بين لونتربريز اللي غتخدم فيها. دونك هي اللي عجبتنا في الخدمه ديالها اش غادي نديرو؟ غادي نخليوها من بعد بحال اللي درنا ستاجير، ما عجبتناش غادي نقولوا ليها صافي سير. من بعد عندنا كونسلتون اكسترن، يقدر يكون مثلا ان ميدسان، شي ميدسان اللي كان اللي نسميوه مثلا كونسلتون اكسترن، اللي هو اللي كان كيمرض لينا شي واحد في لونتربريز، كنمشيو كنصيفطو عنده الخدامه ديالنا انهم يديروا عنده الكونسلطاسيون داكشي. اش نقدروا نديروا ليه؟ نقدروا اذا مثلا كبرات لونتربريز غادي نشدو داك الميدسان غيولي عندنا في الانترن، غنشدوه نخدموه معانا، غيبقى معانا ديما يخدم معانا غير حنايا. يقدر مثلا لونتربريز ديالنا باقا صغيره، من بعد
غادي يولي عندنا مثلا سميتو لاكتيفيتي ديالنا غتزاد. حنا في الاول فاش كنا باقيين لونتربريز باقا صغيره شنو درنا؟ كان عندنا مثلا غير سميتو شنو يقولوا عليه، عندنا واحد لو كونطابل كنمشيو كنديو لي فاكتور ديالنا هو اللي كيدير لينا داكشي، والكونطابل ما معناش في لونتربريز. دونك هنايا الا كنا كنخدموا معاه دي زاني هو كيتسمى ان كونسلتون اكسترن ديالنا داك لو كونطابل. فوق ما كنبغيو نديرو شي حاجه كنتشاوروا معاه، فوق ما كنبغيو نديرو شي لا كونطابيليزاسيون ديال نابورت كيل اكريتور كونطابل ولا شي بغينا ندخلو داك لي زانفونتير ديالنا، كنمشيو اللي كيخدم لينا داكشي. واحد لو جور ملي تكبر لاكتيفيتي اش غادي نقدروا نديروا هذاك لو كونطابل اللي كان هو غير كونسلتون اكسترن كنشدوه كنخدموه معنا، كنديروا معاه كونطرا وكيبقى معنا ديما، كيبقى يخدم لينا غير حناه. دونك هذا هو الريكروتمون انترن، هذوما لي بارتي لي دو زافونتاج الاولين كنقدروا نستافدوا منهم. شي الحاجه اللي نقدروا نستافدوا منها عاوتاني، عندنا لو ريكروتمون انترن بيرمي lorsqu'il est régulièrement pratiqué كنا كنستعملوه بزاف de motiver les personnes travaillant pour l'entreprise. يعني بنادم كيكون موتيفي كيقول غدوز واحد 3 موا 6 موا راه غادي يقدروا انه يبدلوني من البوست اللي انا فيه، دونك يقدروا يديروا سوا ميوتاسيون سوا يديروا بروموسيون، دونك يكون كلشي موتيفي. travaillant pour l'entreprise du fait que ceux-ci peuvent envisager des promotions et mutations internes. وهادو هما اللي من الصباح كنهضروا عليهم، بروموسيون اي ميوتاسيون. يعني غروسو مودو هنايا اش غادي ناخذوا؟ البروموسيون الميوتاسيون. دونك سوا غادي يشونجيو لك لو بوست ديالك في هاد الريكروتمون انترن، يعني هاد الموبيليتي انترن اللي داروا معاك، سوا غادي تزيدك في الصالير سوا يبقى عندك لو ميم صالير. هادشي اللي بغينا نوصلوا ليه في هاد البارتي ديال الريكروتمون انترن. اليوم ندوزو للريكروتمون اكسترن. قلنا هنا لونتربريز ديزير امبوشي، يعني بغينا نخدموا شي وحدين بحال في الاول، غير هو غادي نجيبوا هاد الناس هادو من خارج لونتربريز، يعني شي واحد اللي غادي يجي يدفع السي في ديالو اول مره وغادي يدخل يخدم معانا. غادي نمشيو نقلبوا عليه باغ اكزومبل في لينكد ان، ولا نقلبوا عليه في شي سيت مثلا ديال الريكروتمون، وغادي نجيبوا كما كنقولوا هذاك لو نوفو اير لونتربريز ديالنا، يعني ندخلوا وحدين جداد دي كونيسون جداد، يعني الناس اللي غيدخلوا يخدموا معنا يكون عندهم دي كومبيتونس زايدين. قلنا embaucher des individus qui ne travaillent pas dans l'organisation، اللي ما خدامينش معنا اصلا، ما كنعرفوهم ماشي يعرفونا، باقيين يلا اول اكسبيريونس معاهم. لك cette méthode apporte plusieurs avantages tel l'accès à un réseau de candidats plus diversifié، يعني كيكون عندنا لي كانديدا اللي غنخدموهم كيكونوا متنوعين، ناخذوا اللي بغينا. بحال باغ اكزومبل نخدموا اون في واحد في لاكوي كما كنت قلت لكم شحال هادي، ما يمكنش لينا مثلا درنا في لونتربريز ما لقينا حتى شي وحده ان عندها دوك لي كومبيتونس باش تخدم في لاكوي، دونك اون فا شيرشي ايور. مزيان قلنا diversifié que l'on ne trouve pas toujours à l'intérieur de l'entreprise بحال اللي قلت دابا. Par ailleurs, recruter à l'extérieur apporte de nouvelles idées. دونك يقدروا يتزادوا دي نوفيل ايدي، يعني داك النوفيل ريكرو اللي جا جديد يقدر انه يعطينا افكار جديده، كدا دو نوفيل تكنيك يعطينا دي تكنيك جداد. بريف ان نوفو سونس دو كرياتيفيتي دون لونتربريز. دونك هنا شنو كتزادنا لا كرياتيفيتي في لونتربريز. وهادو هما لي شوز اللي عندنا في هاد لا بارتي بروميير ديال سميتو ديال لا جي بيك، اللي هو لو رول دو لا جي بيك dans la détermination des besoins en personnel. Donc اللي تبقاو عاقلين معايا فيه في اللوجيك ديالها، عندنا دي شوز كي كونسير ليفيكتيف اللي هما لومبلوا، عندنا دي شوز كي كونسير الكومبيتونس اللي هما كيكونوا كيما كنقولوا دي شوز دو كاليتي. دونك هنا لقينا لي بروبليم ديال ليفيكتيف وبيان ديال لومبلوا، لقينا لي بروبليم ديال الكومبيتونس ومعاهم حتى لي سوليسيون ديالهم. غادي نحبس لا سيونس حتى لهنايا،